بسم الله الرحمن الرحيم. Bond and Development Length. لو نجي على المقطع جزء من بيم على الشريحة أو يعني الطول مالتها دي اكس، ناخذ الإجهادات على الجانبين. راح نشوف اكو إجهادات ضغطية على الكونكريت، شدية على الحديد، وشير فورس بالمقطع. لو نجي ناخذ المومنت ات اكس تي في الديستنس الذراع اللي هو جي دي، مومنت ات سكشن اكس بلس دي اكس، راح يصير ان دي ام بلس دي ام التغير بالعزم تي زائدا دي تي في جي دي. اطرح واحدة من الثانية يطلع عندي دي ام يساوي دي تي في جي دي، ومنها دي تي يساوي دي ام باي جي دي. The change in bar forces is a resistance at a contact surface between steel and concrete by equal and opposite force produced by bond. التغاير اللي صاير بين على طرفي المقطع تي زائدا دي تي تي، فرق الفورس هذا المفترض قوة تصير على سطح بين الكونكريت وحديد التسليح. If you bond force per unit length of bar، طبيعة هذه القوة من اجتي؟ أما من adhesion أو friction أو من mechanical interlock of the deformation with the surrounding concrete. إذا نجي على هذا الشكل وناخذ سيجما اف اكس تي زائدا يو في دي اكس يساوي تي زائدا دي تي، ومنها تعطيني يو تساوي دي تي على دي اكس. من معادلة 1 ومعادلة 2 راح يطلع عندي اليو 1 على جي دي دي ام باي دي اكس، ويساوي الفي على جي دي applied to tension bars only. الفي شير. هنا راح تصير عندي مشكلة انه بالمقاطع اللي دا يصير بيها ماكسيموم شير قد يصير عندي اشكالات في عملية الترابط البوند بين الحديد والخرسانة، وما يزيد من مضاعفة المشكلة ويسبب لنا الفشل. Development length. The length of embedded necessary to develop the full tension strength of the bar. يعني المفترض طول الجزء المطمور هذا الألدي ينقل لي نقل آمن، بحيث من تي ماكس إلى تي صفر أكو هنا فورس مقاومة معاكسة وتقلل لي تي إلى الصفر. كل ما زاد الطول كل ما هاي الفورس تزداد، ولكن احنا نريد في الطول مناسب. Factors influencing development length: concrete tensile strength, cover distance, spacing of reinforcement, transfer steel bars. لأن العوامل الأربعة تأثر لي على هذا الطول. ومن الملاحظ أنه في حالة كون القيمة مالت اليو ماكس تصير بالانفليكشن بوينت للتي أو الأكزيال ستريسز. إذا نريد نجي على المواصفات الأمريكية، شو تريد من عندنا بالديفلوبمنت لينث؟ بدءا لازم نحقق سيجما اف برايم سي أقل أو يساوي 25 على 3. الطول الدي يجب أن يكون أكبر أو يساوي 300 ملم. اعتمدنا على المعادلة الرئيسية بالاي سي اي كود اللي هي 3 على 40 اف على سكوير اف برايم سي الفا بيتا جاما لمدا على كابيتال سي زائدا كابيتال تي ار على دايمتر اوف بار، على ان يكون سي زائدا كي تي ار على دي بار اقل او يساوي 2.5. لو نجي على التفاصيل مع المعادلة،
السي الموجودة بالمعادلة هي smaller of القيمة الأقل من cover measuring from center of bar to the nearest concrete surface سواء من الجانب أو من الأسفل. One have the center spacing of the bars. KT transverse reinforced index ATR على FYT على 10 SN. It should be permitted to use KTR 0 as design simplification even transfer reinforcement stirrup is present. هنا يقول هاي الكي تي يمكن أن ناخذها تساوي 0 لتبسيط الحل، ولكن إذا نريد نحسبها من هاي المعادلة اللي هي ATR FYT على 10 SN. ATR total cross section area of all transfer reinforcement that is in with spacing S بالمليمتر المربع as maximum center to center spacing of transverse reinforcement with LD and number of bars being supplied أو developed. المعاملات اللي هي ألفا reinforcement location factor يعتمد على موقع حديد التسليح. عندي نقطتين horizontal reinforcement so place that more than 300 mm of fresh concrete is cast in the member below the development length or supplies. آخذ الرقم 1.3. هنا يقول إذا كان أكو عندي طبقات من كونكريت أسفل حديد التسليح عمقها أكثر من 300 ملم أخذ 1.3. هذا reinforcement أخذ 1. البيتا coating factor هنا يعتمد على اطلاعات epoxy coated bars with over less than 3 diameter or clear spacing less than 6 diameter of bar. هنا هم مطلي واكو عندي شروط انه على الكفر اقل من 3 diameter of bar وعلى الكلير spacing between اقل من 6 diameter of bar اخذ المعامل 1.5. all other epoxy coated bars 1.2. إذا ما تحققت هذه الشروط الاثنين إنه ناخذ 1.2. uncoated bar إذا ما مستخدم طلاءات أخذ البيتا 1. ألفا في بيتا أقل أو يساوي 1.7 لازم هنا ندقق. الجاما reinforcement size factor حسب الدايمتر إذا كان عندي أقل أو تساوي 19 أخذ المعامل 0.8. وإذا إذا كان الأقطار أكبر أو تساوي 22 أخذ المعامل 1. لامدا lightweight aggregate concrete factor when lightweight aggregate concrete is used هنا نستخدم 1.3. however فيما لو F sub CT is specified يعني محددة لامدا permitted to يمكن أن نحسبها to taken as square root of prime C على 1.8 F sub CT but not less than 1 على أن تكون أكبر من 1 when normal concrete is used مثل أسئلتنا أو مادتنا هنا ناخذ المعامل 1. بعد هذه المقدمة انه قال احنا خلي يمكن ان نبسط الامور ف simplified equation. هنا الجدول راح يعطينا للاقطار اقل او تساوي 19 ذني المعادلتين وللاقطار اكبر او تساوي 22 ايضا ذني المعادلتين. المعادلة الاولى للنوعين استخدمها اذا توفرت الشروط هذا 1 وهذا 2. الشرط الأول clear spacing of bars being developed or supplies not less than bar diameter. clear cover أكبر أو يساوي diameter of bar. stirrup or tie
through LD أكبر أو يساوي area V minimum. إذا تحققت ذني الشروط أخذ ذني المعادلتين، هذه 19 وهذه 22. كذلك clear spacing of bar being developed or supplies أكبر أو يساوي 2 diameter of bar. clear cover أكبر أو يساوي diameter of bar. أقدر أستخدم أيضا ذني المعادلتين. ما تحققت هذه الشروط أو أي من عندها، إنه أني لغطر 19 أخذ هاي المعادلة، وغطر 22 أو أكبر هاي المعادلة. أحيانا أنا أستخدم excess reinforcement، يعني من أطلع العدد أخذ أكبر من، يعني إذا بيكسر عدد القضبان أخذ رقم عدد صحيح أكبر فموفر مساحة أكبر، فيقول لي تقدر تستفيد من الشرط إنه LD ضربة في area steel required على area steel provided. أما حديد التسليح اللي يكون في حالة الكومبريشن نفس الشيء، عندي هذا الشرط F برايم سي أقل أو يساوي 25 على 3 ميجا باسكال. LD راح تصير أكبر أو تساوي 200 ملم. LDC الماكس من 0.24 F على سكوير روت F برايم سي دي بي أو 0.043 FY في البي تي، where 0.043 إنه وحداتها مليمتر على النيوتن. هنا أنا أدي ذني الشرطين LDC should be permitted to be multiplied by applicable factor. إذا عندي excess reinforcement area steel required على area steel provided. هنا بالreinforce enclosed with spiral reinforcement phi أكبر أو يساوي 6 ملم and patch أقل أو يساوي 100 ملم within tie conference with section 7-10-5 column required and space are not more than 100 ملم. أخذ معامل 0.75.